بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على محمد شفيع الخلائق. اللهم صل على حبيبك ورسولك الكريم. اللهم صل على سيد المرسلين وقراء القرآن. اللهم صل عليه وبارك في ذريته وأهله. اللهم صل على محمد علم الهدى ونور القلوب. اللهم صل عليه واجعل صلاتك عليه بركة. اللهم صل على حبيبك المقرب في السماوات. اللهم صل على نبيك الكريم واجعله شافعا. اللهم صل على محمد طوبى وسعادة لقلوبنا. اللهم صل عليه وانزل علينا رحمتك. اللهم صل على رسولك المبشر بالجنة. اللهم صل على محمد سيد الأنبياء. اللهم صل عليه واجعل ذكره نورا لنا. اللهم صل على حبيبك الغالي والشفيع. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم. اللهم صل عليه وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل على نبيك المصطفى واجعله شفيعا. اللهم صل على محمد وزده تشريفا وعلوا. اللهم صل عليه واجمعنا في ظل صلاتك. اللهم صل على رسولك المهدي والمبشر. اللهم صل على محمد وعلى آله وذريته. اللهم صل عليه نورا ورحمة وهدى. اللهم صل على سيدنا محمد سببا للفرج. اللهم صل عليه واجعل صلاتك عليه شفاء. اللهم صل على رسولك الحبيب والرحيم. اللهم صل على محمد النجم في السماء. اللهم صل عليه وبارك على أمهات المؤمنين. اللهم صل على نبيك المعظم وأكرم. اللهم صل على محمد وارزقنا شفاعته. اللهم صل عليه واجعل صلاتك عليه نورا. اللهم صل على رسولك الكريم واجمعنا به. اللهم صل على محمد سببا للرزق والفرج. اللهم صل عليه وبارك لنا في ذكره. اللهم صل على سيدنا محمد واجعله شافعا. اللهم صل عليه واجعل صلاتك عليه قرة عين. اللهم صل على رسولك المبارك في كل وقت. اللهم صل على محمد وبارك عليه في كل مكان. اللهم صل عليه واجمعنا في محبته. اللهم صل على نبيك الحبيب واجعله شفيعا. اللهم صل على محمد وارزقنا في ظل صلاتك. اللهم صل عليه وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل على رسولك الكريم واجمعنا في خيره. اللهم صل على محمد نورا ورحمة للعالمين. اللهم صل عليه واجعل صلاتك عليه بركة لنا. اللهم صل على رسولك المصطفى فضلا وسعادة. اللهم صل على محمد واجمعنا في حماك ورحمتك. اللهم صل عليه وبارك لنا في أيامنا. اللهم صل على رسولك الحبيب واجعله سببا للفرج. اللهم صل على محمد وارزقنا شفاعته في الجنة. اللهم صل على محمد نورا وهدى لقلوبنا. اللهم صل عليه واجعل ذكره سببا للسرور. اللهم صل على رسولك الكريم وارزقنا في ظله. اللهم صل على محمد وبارك في أيامنا وأعمالنا. اللهم صل عليه واجمعنا في محبته ورحمته. اللهم صل على رسولك وفرج همومنا وأسرارنا. اللهم صل على محمد واجعله
شفيعا لنا في الجنة. اللهم صل على نبيك الكريم واجعل صلاتك عليه رحمة. اللهم صل على محمد ونور قلوبنا بذكره. اللهم صل عليه واجعله نورا للمؤمنين. اللهم صل على رسولك المصطفى وارزقنا بركته. اللهم صل على محمد وبارك لنا في رزقنا وأيامنا. اللهم صل عليه واجعلنا في طرق الخير والفرج. اللهم صل على رسولك الغالي ونور دروبنا. اللهم صل على محمد وارزقنا السرور والطمأنينة. اللهم صل عليه وبارك عليه واجعله شفيعا. اللهم صل على رسولك الحبيب ونور أيامنا. اللهم صل على محمد واجمعنا في حماك ورحمتك. اللهم صل عليه وارزقنا بركته وفرجه. اللهم صل على نبيك المبشر واجعل أيامنا خيرا. اللهم صل على محمد وبارك في ذكره وأعمالنا. اللهم صل عليه واجمعنا في ظل صلاته ورحمتك. اللهم صل على رسولك الكريم ونور صدورنا. اللهم صل على محمد وارزقنا في الأيام رزقا حلالا. اللهم صل عليه وبارك عليه واجعله نورا لقلوبنا. اللهم صل على نبيك الحبيب واجمعنا في محبته. اللهم صل على محمد وارزقنا فرجا وسرورا. اللهم صل عليه وبارك عليه واجعل صلاتك عليه بركة. اللهم صل على رسولك المصطفى واجعله شفيعا لنا. اللهم صل على محمد ونور ظلماتنا بذكره. اللهم صل عليه واجعلنا في رضاك ورحمتك. اللهم صل على رسولك الغالي وبارك في أيامنا. اللهم صل على محمد وارزقنا نورا وسكينة. اللهم صل عليه واجمعنا في خير الأيام. اللهم صل على رسولك الكريم واجعله السبب للطمأنينة. اللهم صل على محمد وبارك علينا في ذكره. اللهم صل عليه وارزقنا فرجا ورزقا وسرورا. اللهم صل عليه ورسولك الحبيب واجمعنا في ظله. اللهم صل على محمد وبارك عليه وأعمالنا. اللهم اجعل صباحنا مباركا ورزقنا وسرورا. اللهم اجعل أيامنا في رزقك ورحمتك والفرج. اللهم اجعل هذا اليوم ممتلئا بالنعم والخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على محمد شفيع الخلائق. اللهم صل على حبيبك ورسولك الكريم. اللهم صل على سيد المرسلين وقراء القرآن. اللهم صل عليه وبارك في ذريته وأهله. اللهم صل على محمد علم الهدى ونور القلوب. اللهم صل عليه واجعل صلاتك عليه بركة. اللهم صل على حبيبك المقرب في السماوات. اللهم صل على نبيك الكريم واجعله شافعا. اللهم صل على محمد طوبى وسعادة لقلوبنا. اللهم صل عليه وانزل علينا رحمتك. اللهم صل على رسولك المبشر بالجنة. اللهم صل على محمد سيد الأنبياء. اللهم صل عليه واجعل ذكره نورا لنا. اللهم صل على
حبيبك الغالي والشفيع. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم. اللهم صل عليه وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل على نبيك المصطفى واجعله شفيعا. اللهم صل على محمد وزده تشريفا وعلوا. اللهم صل عليه واجمعنا في ظل صلاتك. اللهم صل على رسولك المهدي والمبشر. اللهم صل على محمد وعلى آله وذريته. اللهم صل عليه نورا ورحمة وهدى. اللهم صل على سيدنا محمد سببا للفرج. اللهم صل عليه واجعل صلاتك عليه شفاء. اللهم صل على رسولك الحبيب والرحيم. اللهم صل على محمد النجم في السماء. اللهم صل عليه وبارك على أمهات المؤمنين. اللهم صل على نبيك المعظم وأكرم. اللهم صل على محمد وارزقنا شفاعته. اللهم صل عليه واجعل صلاتك عليه نورا. اللهم صل على رسولك الكريم واجمعنا به. اللهم صل على محمد سببا للرزق والفرج. اللهم صل عليه وبارك لنا في ذكره. اللهم صل على سيدنا محمد واجعله الشافعا. اللهم صل عليه واجعل صلاتك عليه قرة عين. اللهم صل على رسولك المبارك في كل وقت. اللهم صل على محمد وبارك عليه في كل مكان. اللهم صل عليه واجمعنا في محبته. اللهم صل على نبيك الحبيب واجعله الشفيعا. اللهم صل على محمد وارزقنا في ظل صلاتك. اللهم صل عليه وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل على رسولك الكريم واجمعنا في خيره. اللهم صل على محمد نورا ورحمة للعالمين. اللهم صل عليه واجعل صلاتك عليه بركة لنا. اللهم صل على رسولك المصطفى وفضلا وسعادة. اللهم صل على محمد واجمعنا في حماك ورحمتك. اللهم صل عليه وبارك لنا في أيامنا. اللهم صل على رسولك الحبيب واجعله سببا للفرج. اللهم صل على محمد وارزقنا شفاعته في الجنة. اللهم صل على محمد نورا وهدى لقلوبنا. اللهم صل عليه واجعل ذكره سببا للسرور. اللهم صل على رسولك الكريم وارزقنا في ظله. اللهم صل على محمد وبارك في أيامنا وأعمالنا. اللهم صل عليه واجمعنا في محبته ورحمته. اللهم صل على رسولك وفرج همومنا وأسرارنا. اللهم صل على محمد واجعله شفيعا لنا في الجنة. اللهم صل على نبيك الكريم واجعل صلاتك عليه رحمة. اللهم صل على محمد ونور قلوبنا بذكره. اللهم صل عليه واجعله نورا للمؤمنين. اللهم صل على رسولك المصطفى وارزقنا بركته. اللهم صل على محمد وبارك لنا في رزقنا وأيامنا. اللهم صل عليه واجعلنا في طرق الخير والفرج. اللهم صل على رسولك الغالي ونور دروبنا. اللهم صل على محمد وارزقنا السرور والطمأنينة. اللهم صل عليه وبارك عليه واجعله شفيعا. اللهم صل على رسولك الحبيب ونور أيامنا. اللهم صل على محمد واجمعنا في حماك ورحمتك. اللهم صل عليه وارزقنا بركته وفرجه. اللهم صل على نبيك المبشر واجعل أيامنا خيرا. اللهم صل على محمد وبارك في ذكره وأعمالنا. اللهم صل عليه واجمعنا في ظل صلاته ورحمتك. اللهم صل على رسولك الكريم ونور صدورنا. اللهم
صل على محمد وارزقنا في الأيام رزقا حلالا. اللهم صل عليه وبارك عليه واجعله نورا لقلوبنا. اللهم صل على نبيك الحبيب واجمعنا في محبته. اللهم صل على محمد وارزقنا فرجا وسرورا. اللهم صل عليه وبارك عليه واجعل صلاتك عليه بركة. اللهم صل على رسولك المصطفى واجعله شفيعا لنا. اللهم صل على محمد ونور ظلماتنا بذكره. اللهم صل عليه واجعلنا في رضاك ورحمتك. اللهم صل على رسولك الغالي وبارك في أيامنا. اللهم صل على محمد وارزقنا نورا وسكينة. اللهم صل عليه. اللهم صل عليه واجمعنا في خير الأيام. اللهم صل على رسولك الكريم واجعله السبب للطمأنينة. اللهم صل على محمد وبارك علينا في ذكره. اللهم صل عليه وارزقنا فرجا ورزقا وسرورا. اللهم صل عليه ورسولك الحبيب واجمعنا في ظله. اللهم صل على محمد وبارك عليه وأعمالنا. اللهم اجعل صباحنا مباركا ورزقنا وسرورا. اللهم اجعل أيامنا في رزقك ورحمتك والفرج. اللهم اجعل هذا اليوم ممتلئا بالنعم والخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.